السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الثانوية العامة إن شاء الله نراجع مع بعض كده حوالي 2000 سؤال من التسريبات، بنقسمها في شكل محاضرات بإذن الله. اليوم إن شاء الله أول محاضرة من التسريبات الجديدة، طبعا كان في شغل قبل كده ولكن كان حاجات قديمة شوية. ده أحدث شيء نزل إن شاء الله يا جماعة. تمام، اليوم إن شاء الله معانا حوالي 50 سؤال، ونكمل إن شاء الله بقية التسريبات في شكل محاضرات، كل محاضرة حوالي 50 سؤال. تابعونا وبالتوفيق إن شاء الله. أول سؤال بيقول لك هنا قارن بين يا جماعة مساحة المثلث المظلل ومساحة المثلثين الغير مظللين. أنا عندي قاعدة قديمة بتقول إيه يا جماعة؟ لو عندك أنت مثلا شكل مستطيل أو مربع ومعانا كمان مثلث مشترك معاه في نفس القاعدة، مثلث أهو، خلاص كده، والرأس عند الإيه؟ عند الضلع التالت الموازي له، الضلع الموازي اللي هو ده، زي كده يعني بمنظر ده كده. الحالة دي مساحة المثلث نص مساحة المستطيل. نفس الشيء لو كان إيه؟ لو كان مربع يا جماعة، وضع المثلث على أي شكل، مش لازم يكون يعني في المنتصف ولا حاجة، لا أبدا، يعني ممكن تبقى كده مثلا والرأس جاية كده يا جماعة عادي، برضه المثلث مساحته بتساوي نص مساحة من المستطيل. تلاحظ في المسألة اللي عندنا ده ليس مستطيل، لأن الزاوية هنا 80 درجة أقل، لو 8 دي كانت قايمة كان ممكن. في الحالة دي المثلث مساحته أكبر من مساحة مين؟ المثلثين الغير مظللين. طيب كده أختار الإجابة باء. السؤال اللي بعده يا شباب، بس معلش، بيقول لي هنا أوجد ناتج ضرب. طبعا رقم زي ده يا جماعة يضرب في رقم كبير زي كده، اتعودنا نعمل إيه؟ شوف أول رقم مع أول رقم بس، واحد ضرب 3 فقط بيساوي 3. مين يبدأ ب3؟ أهو بقى، يبقى اختار بقى على طول. سؤال زي ده بيجيلك في الامتحان هدية، لا تفكر في الإيه؟ في الضرب والحاجات دي، تاخد وقت كبير جدا. تمام. السؤال يا جماعة التالي بيقول لي أوجد ناتج. السؤال ده برضه متكرر من التسريبات القديمة إن شاء الله برضه. هنا الحل بحاول أقرب يا جماعة كده، أقرب الرقم ده يتقرب إلى 3، ده كده 3. طب ده تلت، خلي بالك لو جيت تعمل تلت بالآلة الحاسبة هيجيلك 0.3 كتير لا منها نهاية، هو ده يا جماعة التلت. طيب يعني تلت في 3 بكام؟ بواحد، يبقى فوق واحد مقام واحد من 100 يعني بواحد. والرقم ده يتحول لكام؟ إلى 5 يا جماعة، تحول طبعا 9 تدي لواحد، بقت 5، 1 في 5 ب5. يبقى الحل عندي الصح هو خمس. من هنا الكلام ده بالتقريب، نحاول يا جماعة نقرب. يقول أجريت دراسة في أحد الأندية الرياضية على 50 شخص، وجد 30 منهم يمارسون رياضة المشي، و14 يمارسون رياضة السباحة، 6 لا يمارسون أي من الرياضيات يا جماعة. السؤال ده جه أكتر من مرة بأكتر من شكل، خلي بالك. تمام. الحل في كل الأحوال طبعا حل مختلف في كل مرة، بستعمل هنا شكل إيه؟ شكل فين يا جماعة، شكل فين. العدد كله على بعضه 50، في 6 منهم لا يمارسون أي رياضيات، معلش. طيب قال لي 30 منهم رياضة المشي، خلينا مثلا مشي، ده يبقى 30، ده مشي، والسباحة. تمام كده. 14 يمارسون رياضة مين؟ السباحة. خلي بالك ممكن يكون منهم مشترك بين ده وده. تمام كده، ممكن يكون ده مشترك. طب نعرف ازاي يا جماعة مشترك؟ هنجمع 30 و14 هيديني 44. 44 يا جماعة أصلا عندك من كام واحد أصلا مشترك معانا؟ راح 6، راحوا خلاص أهو 6، المشتركين كلهم 44 برضه. تمام كده. إذا مفيش ولا واحد عندنا مشترك، يبقى 0. بيجي السؤال ده بشكل مختلف عن كده شوية، بيكون فيه مشتركين 12. هي إن شاء الله في نهاية الحلقة، ركزوا معايا يا جماعة. الحل أوجد ناتج. السؤال ده كمان اتكرر بأكتر من شكل، أقول لك على الشكل عامل إزاي. طبعا هنا يا جماعة بقسم، في حالة الكسر بعمل إيه في الأسس؟ بطرح الأسس، يبقى 6 أس 5. طبعا عندك هنا 2 في أس 5، 3 أس 5، عارفين طبعا 2 أس 3 بتساوي 6. أعرف أشيل ده وأخليها كلها كده 6 أس 5 برضه يا جماعة، يعني هيساوي إيه؟ هيساوي 1. طيب بيجي إزاي السؤال الثاني يا جماعة بشكل مختلف؟ بيجي البسط نفسه 6 أس 8 على 6 أس 3، وتحت 2 أس 5 في 3 أس كام؟ 4. مختلفة بس يا جماعة دي. تمام كده؟ في الحالة دي باخد 2 دي، آخد منها أقسمها تبقى عبارة عن 4 في 2 كمان. في الآخر بيطلع الحل تقريبا. إن شاء الله نحله مع بعض في وقته بإذن الله. السؤال التاني بيقول لي يا جماعة إيه؟ مربع مساحته 100 سنتيمتر وعليه مثلث مساحته 10 سنتيمتر مربع، أوجد طول الخط الأحمر. السؤال ده جه برضه يا جماعة قبل كده من القديم، بس مكرر تاني في الحديث برضه.
الحل عندي بعمل عمل هنا يا جماعة بسيط، أوصل ده كده من الرأس إلى منتصف الضلع المقابل زي كده بالظبط كده. طب هو كله مساحته 100، يعني الضلع بيساوي كام؟ الضلع بيساوي 10، المساحة من هنا لحد بيساوي 10، يبقى ده 5 يا جماعة ولا 5. تمام كده. جبت الطول ده. خلي بالك إن عندك مثلث أهون، مثلث قائم الزاوية، حلو من فيثاغورس. محتاج بس أجيب الطول ده كام يا جماعة؟ الجزء من هنا لحد هنا 10. طب الجزء ده ارتفاع. هو قال لك معلومة حلوة، مساحة المثلث بتساوي 10. تمام كده. أجيب ارتفاعه إزاي؟ أنت عارف إن مساحة المثلث بتساوي نص القاعدة اللي هي 10، دي كلها يا جماعة قاعدة. ارتفاع اللي هو عين، هو قال لي بيساوي 10. طب طير 10 مع 10، نص عين بتساوي 1. أما أضرب في 2 يبقى عين بتساوي إيه؟ 2. دي يا جماعة 2. إذا ده كله يساوي كام؟ صح، يساوي 12. كله 12. عارفين فيثاغورس طبعا، عندك لو عندك 12 وعندك 5 التالت بيساوي بدون حساب. عايز تتأكد بالكسر مش مشكلة، ولكن الأفضل تكون حافظ الحاجات دي. الأفضل تركز معايا. 12 تربيع ب144 زائد الخمسة تربيع ب25، لما نجمع مع بعض يدينا كام؟ 169 تحت الجذر، يعني بتساوي 13. الأفضل يا جماعة تحفظ ثلاثيات فيثاغورس، دي الأفضل. تحفظ كام مربعات الأعداد، ويا ريت مكعبات الأعداد على الأقل من 1 لحد 30. يعني مربعات الأعداد يعني إيه؟ مثلا 25 تربيع مثلا ب625، وهكذا يا جماعة. 15 تربيع تقول له 225، وهكذا. لما تكون حافظ الحاجات دي بالنسبة لك في الامتحان بتبقى إيه؟ متحسبش كتير، متضيعش وقتك، يبقى أنت بتحل سريع. يقول لي مقارنة، قارن بين 52 ضرب 20 و53 ضرب كام؟ 19. هنجيب الأصل يا جماعة في كل واحدة. الأصل عندك إيه؟ هذا الرقم الصغير من كل واحد. الأصل 52 في 19، وشوف كل واحد يزيد عنها إيه. ده أقدر أقسمه. خلي بالك الرقم ده عبارة عن 19 زائد 1، والرقم ده 53 الكبير عن 53 أقسمه 52 زائد 1 يا جماعة. يعني خلاصة الكلام، الأول يزيد قد إيه؟ الأول يزيد 1 مضروب في 52، يعني 52. والتاني يزيد إيه؟ يزيد 1 مضروب في 19، يعني بيساوي كام يا جماعة؟ التاني 19. الأكبر طبعا 52 يا جماعة، الأولى أكبر. أوجد محيط الشكل أ ب ج، مثلث أ ب ج يا جماعة، اللي هو ده أ ب ج. تمام كده. خدنا قاعدة قبل كده بتقول لك إيه؟ لو عندك مثلث قايم الزاوية والضلع ده اسمه يا جماعة، ده اسمه مثلث إيه؟ مثلث 45. ده 45 وده 45. لو ده مثلا ده 2 ويبقى ده 2، يبقى ده 2 جذر 2. لو ده 20 يبقى ده 20، يبقى ده 20، وهكذا يا جماعة. فهنا ده 3 جذر 2، إذا ده 3، يبقى ده كمان 3. وعايز المحيط مجموع أطوال أضلاعه اللي هي 3 زائد 3 زائد 3 جذر 2 يا جماعة. هي دي ب6 زائد 3 جذر 2، ده الحل. طب هي فين هنا؟ أهي، خلي بالك أهو. اضرب دي جوه اديك 6 و3 جذر 2، يبقى بقى هي الحل الصح. في شكل المدور مربع طول ضلعه 4 سنتي وبداخله نصف دائرة. أوجد مساحة الجزء الغير مظلل. خلي بالك غير مظلل يا جماعة، الأبيض ده. طب ده نجيبه إزاي؟ إن أنا أجيب مساحة المربع بيساوي الضلع في نفسه، 4 في 4 بتساوي 16، ومساحة نصف الدائرة. الدائرة نفسها يا مساحتها طه نق تربيع. خلي بالك طه نق تربيع. طب نص قطر بكام عندك؟ لما ده كل ده ب4 يبقى نص قطر بس تساوي 2. 2 تربيع ب4، يعني مساحة الدائرة يا جماعة 4. طب أنا عايز مساحة مين؟ النص دايرة بس، اقسم على 2. خلاص كده. يعني المساحة عندك الجزء ده بيساوي 2 طه، كله بيساوي 16، يبقى الحل 16 ناقص 2 طه. ده مساحة الجزء الغير مظلل. في شكل المجاور ما إجمالي استهلاك يوم الثلاثاء. الثلاثاء يا جماعة أهو، هنا مقابل 5، دي 5 يا جماعة اهي، وهنا 20. هتجمع 25، 25 بتساوي 25. القيمة الأولى قارن يا جماعة بين 2 مضروبة في س زائد ص زائد ع، والتانية أ زائد ب زائد ج. خدتها في أولى ثانوي. بيقول القاعدة بيقول لك إيه؟ مجموع زوايا المثلث اللي هي س زائد ص زائد ع بتساوي 180. طب مضروبة في 2 يعني 360. طب التانية بيقول لك
ألف زائد باء زائد ج دي عبارة عن إيه؟ الزوايا الخارجة. خدت نظرية برضه بتقول لك إيه يا شباب؟ إن مجموع الزوايا الخارجة لأي مضلع سواء مثلث مربع مخمس ثلاثي سباعي أي حاجة بتساوي كام؟ 360. يبقى الحل عندنا يا جماعة الحل ج. القيمتان متساويتان. السؤال اللي بعده بيقول لي يا جماعة مبلغ من المال يقسم عن طريق الإرث كالتالي: تمن للزوجة الذكر مثل حظ الأنثيين طبعا أو مثل حظ الأنثى. طيب توفي رجل وترك مبلغ من المال 88,000 ريال، فما نصيب البنت إذا كان الرجل لديه زوجة وتسع أولاد وأربع بنات؟ عشان تقسم صح الإرث بنعمل إيه يا جماعة؟ نعتبرهم كلهم ولاد. الأول حاجة بنعملها البنت الأم الأول، طلع نصيب الأم اللي هو التمن. هنقسم 88,000 على 8 هيدينا يا جماعة طبعا كام؟ 11,000. اطرحها من 8 يا جماعة هيدينا في الحال الباقي 77,000. لما نطرح إيه؟ 88 ناقص 11,000 اللي هي نصيب الأم. تمام؟ طبعا عندنا كم واحد متوفى يا جماعة؟ كم واحد وارث؟ عندي 9 أولاد اللي هم بمثابة 18 بنت، صح؟ الولد زي البنتين، وأربعة كان يا جماعة زائد 4 هو يعني بيساوي كام في الآخر؟ اعتبرهم كده 22 جزء. أقسمهم كلهم أكنهم بنات، أسميها أجزاء. تمام كده؟ يبقى عندنا أكن 22 جزء يا جماعة. هقسم ال 77,000 على 22، اختصر على 11 وعلى 11. يلا على 11 هنا فيها 7,000 و11 هنا فيها كام؟ فيها 2. 7,000 على 2 فيها 3,000 وكام؟ 3,500 نصيب البنت. إذا ضربنا نصيب الولد نضرب في كام؟ في 2 7,000. يبقى الحالة 3,000 وكام؟ و500. إذا أجاب طالب على 30 سؤال في الاختبار وهي تمثل 60%، كم عدد الأسئلة؟ السؤال ده برضه بيجيب أكشن مختلف يا جماعة. يعني هنا قال لك إن جاوب 30%، 60% اللي هم نفس 30 سؤال. في سؤال تاني بيقول لك الاختبار كله 30% وهو جاب 60%، هات الباقي. تمام كده؟ طب هنا ضرب تبديل على طول، 30 سؤال يساوي 60%. عايز أخلي ده يا جماعة 100% عشان أجيب الأسئلة كاملة. أعمل إيه؟ عارفين طبعا ال100 مينفعش أضرب 60 تبقى 100 أبدا. أقسم على 3، اخلص من 3 الأول يا جماعة بقى 10 ودي بقت 20، صح كده؟ ممكن أودي 20 تبقى 100 عادي. أضربها في كام؟ اضرب في 5 تبقى 100%، واضرب ده يا جماعة في 5 يبقى 50 سؤال عندي. 50 سؤال. طيب ليه ما عملتش ده يا جماعة عندك؟ طبعا دي عبارة عن إيه؟ فيها 3، ما ينفعش أضرب 3 في حاجة يدينا 100 مش موجودة. فلما يجي رقم زي ده 60 يجي 15 30 زي كده، اقسم على كام؟ على 3، اخلص من الأول. لو عندك 5 مثلا عايز أخليها 100 هضرب في 20. لو عندنا 4 عايز أخليها 100 هضرب في 25. عندي 50 هضرب في 2 وهكذا يا جماعة. يبقى الحل عندك إيه؟ 50 سؤال. مدرسة بها 240 طالب، سدس طلاب يدرسون الرياضيات و20 طالب يدرسون الفيزياء و8 يدرسون الكيمياء. كم عدد الطلاب الذين لا يدرسون الثلاث مواد؟ احسب كله. احسب الأول الرياضيات يا جماعة، سدس اقسم ده على 6، 24 على 6 فيها الأربعة وحط 0 بقت 40. ومعانا 20 طالب كمان يدرسون الفيزياء، ومعانا 28 و40 يا جماعة، يعني 8 وكم؟ 68 سؤال. اطرح وطالب معلش اطرحهم من 240 هيطلع الحل مباشرة اللي هي 10 ب2 بقى 13 ناقص 6 ب7 يا جماعة هي، وهنا 1 يبقى الحل 102 وكام؟ و70. بالمناسبة يعني في الامتحان لو أنت بتعمل عملية طرح زي كده، أول حل يطلع عندك 2 وهي واحدة بس موجودة اختارها مباشرة، ما تكملش الحل، اختارها مباشرة. إن أنت محتاج توفر الوقت، الثانية تفرق معاك. تمام؟ أنا اللي كملت الحل لأن في 2 مرتين أهو، هنا 2 وهنا 2. تمام كده؟ بس طبعا ده مش الحل، ده الحل. السؤال التالي يقول لك مصنع يستغرق 40 يوم لإنتاج أحد منتجاته، إذا كان عدد ساعات العمل 8 ساعات، ففي كم يوم ينتج نفس المنتج إذا كان عدد ساعات العمل 10؟ يعني يا جماعة 40 يوم أنت اشتغل فيها 8 ساعات. طب لو اشتغل 10 ساعات هينتج قد إيه؟ اعتبرها س. السؤال هنا يا جماعة، السؤال هنا الضرب هنا تبادلي ولا يعني أقصد معلومة طردي ولا عكسي؟ تناسب طردي ولا تناسب عكسي؟ تلاحظ عندك كده لو زاد عدد الساعات
هيقل عدد الأيام. بعمل نفس المنتج أهو في 8 ساعات، لو زودت عدد الساعات الأيام هتقل. بالتالي الضرب هنا التناسب إيه يا جماعة؟ عكسي، تناسب عكسي. يعني أضرب 10 في س و40 في 8. لو كنت بتضرب تبادل، يعني 10 س بتساوي 40 ضرب 8. ما تضربش، اختصر أحسن. على 10 وعلى 10 يا جماعة دي فيها 4. 4 في 8 ب2 وكام؟ و30. يبقى يا جماعة لو اشتغل 10 ساعات هينتج كام؟ ينتج 32 يوم. السؤال التالي أوجد ناتج. السؤال طبعا سؤال جميل جدا، كان الأول بياخد وقت شوية، لكن الوقت خلاص بقى سهل. تلاحظ كده يا جماعة 444 تكعيب ناقص 43 ضرب 444 ضرب 445. لو خدنا الرقم ده مشترك يا جماعة، مشترك بينهم 444 مشترك، بيلك في الأول هنا كام؟ 444 تربيع ناقص، طبعا خدنا من دي واحدة بقى التربيع، آخد دي بقالك دي ودي يا جماعة 443 ضرب 445. ملاحظين حاجة يا شباب؟ ملاحظين إيه؟ الرقم ده 444 وده بالنسبة له ده قبله يسبقه برقم، وال45 بعديه برقم. في قاعدة بتقول لك مثلا لو عندك 7 تربيع ناقص الرقم اللي قبل ال7 6، اللي بعد ال7 8. اضرب كده شوف، هتلاقي 49 ناقص 48 يدينا كام يا جماعة؟ 1. طب دي على أي أرقام. الرقم الأول ده مربع، والرقم اللي قبله والرقم اللي بعده هيديك في الآخر 1. معنى كده يا جماعة الحاجات دي كل ده بتساوي كام؟ بتساوي 1. يبقى الحل 444. ماشي. قارن بين 10 أس 8 و3 أس 4 أس 5. هنا بستعمل بسرعة بدون تفكير اختصار الأسس. اقسم مثلا ده على كام؟ على 5 فيها 2، على 5 راحت، على 2 مع 4 جاء فيها 2، أصبح كده 8 بس. وهنا 3 أس 2 ب9. 9 أكتر، أقول له بقى. بقول لي أوجد س زائد ص. عندي أكتر من طريقة للحل يا جماعة، ممكن عندكم أنتوا أكتر من كده كمان. الحل الأسرع الزاوية دي اعتبرها زاوية خارجية يا جماعة، دي خارجة ودي كمان زاوية خارجة. أجيب الخارجة بس لدي 100 وإيه و30. مجموع الزاوية خارجة بيساوي 360، يعني س زائد ص زائد الخارجة التالتة 130 بتساوي 360. دي قاعدة عارفينها كلنا. ودي طرف سالب بإشارة سالب، يبقى س زائد ص المطلوبة يا جماعة بتساوي 0 ناقص 0 بصفر، 6 ناقص 3 ب3، 230. دي طريقة. طب الطريقة التانية يا شباب، الطريقة التانية أطول شوية، لو حبيت أعرفها برضو. دي س، إذا دي 180 زائد س، هي دي يا جماعة، ودي 180 ناقص س معلش، ودي 180 ناقص ص، مجموعهم كام؟ ب180. أقول له كده 180 ناقص س هي الزاوية دي، زائد 180 ناقص ص الزاوية التانية، زائد 50. كل ده بيساوي كام؟ 180. زوايا المثلث. طيب 180 مع دي يا جماعة هي خلاص. أنا عايز طبعا س زائد ص، ودي الطرف التاني بإشارة إيه؟ موجب. بقى لك الطرف ده مين؟ 180 خلاص زائد 50 ب230 برضه يا جماعة. الحل صح، يعني حلها بأكتر من طريقة، طرق كتير، بس اللي حل. هنا عملية تبسيط بس. بيقول لي س في س تربيع ناقص ص تربيع على س زائد ص. طبعا البسط يا جماعة ده س زي ما هو، لكن اللي جنبه ده فرق بين مربعين أحلله عادي، س وس، ص وص، واحدة موجب واحدة سالب تحت. س زائد ص يا جماعة، اختصر س زائد ص مع س زائد ص يا جماعة. خلاص اضرب دي بس جوه. الحل عندك لاحظ مضروبة جوه، يبقى س تربيع ناقص س ايه؟ ص، اللي هي رقم د. تبسيط بس مش أكتر. في الشكل المجاور أول قياس زاوية س يا شباب، زاوية س طلعت عندك س دي كام في المية؟ دي 30% يا جماعة. يبقى دي كام في المية دي؟ طبعا ده نص وده نص، يعني ده كده 50% يا جماعة، 50%. ده 30%، يبقى ده الباقي من 50 التانية اللي هو 20%. طب 20% من كام؟ طبعا كلمة في المية يعني على 100. خلاص في المية يعني على 100، كله 360 درجة. مجموع قياس الزوايا يا جماعة على نقطة بتساوي كام؟
360 درجة يا جماعة. اختصر صفرين راح مع الصفرين، 2 ضرب 36 بتساوي 72. الحل 72. السؤال ده يا جماعة بيقول لي معدل التضخم هنا. طبعا ده كان سؤالين بس اختصرهم سؤال واحد بس، معلش أنا هعدلهم. بيقول لي في أي عام معدل التضخم في دول اليورو أكبر من دول مجلس التعاون يا جماعة. هذا اليورو والتعاون يا جماعة. خلاص، من أكبر؟ طبعا أول يوم هو أول سنة اللي هي 2003 دي أكبر من 2. طب والباقي؟ لا، الباقي كله في التعاون أكبر. وهي سنة كام؟ 2000 وكام يا جماعة؟ 2003. الحل 2003. مش كلام. السؤال التالي عشان نظبط السؤال، يقول لنا في السؤال إيه؟ شكل مجاور مثلث مطابق الأضلاع طول ضلعه 6، مين منتصف ضلع فيه؟ أوجد طول ميم نون. دي يا جماعة منتصف، يعني الجزء ده قد الجزء ده. طب ده طوله كله 6، إذا ده 3 وده 3، يبقى ده كمان 3 يا جماعة. ليه 3؟ لأن ده نص قطر وده نص قطر متساويين. طب قال لي الأضلاع كلها متطابقة، يبقى ده كله 6 خلينا 3، يبقى ده كمان 3 يا جماعة. يعني خلاصة الكلام إيه؟ ده في المنتصف وده في المنتصف. هو عايز طول الضلع ميم نون. أخدنا نظرية قبل كده بتقول لك يا شباب، إذا عندنا ميم نون في المنتصف يبقى الضلع ميم نون ده يوازي الضلع التالت ويساوي نصه. ده يقول لك كله 6، يبقى ده كمان 3 نص. خلاص كده. تاني يا جماعة، هي إذا عندك مثلث دي في المنتصف مثلا دي قد دي، ودي كانت في المنتصف يا جماعة، يعني الجزء ده قد الجزء ده، تبقى دي نص الجزء ده يا جماعة، وبتساوي إيه؟ بتوازيه وتساوي نصه. والحل عندي ب3 ونص في 4 في 3. نص ال4 2 في 3 في 6. يبقى مساحة المثلث يا جماعة بتساوي 64 كله ناقص 6 اللي هي مين؟ مساحة المثلث ده هتساوي عندي 58. طبعا في طرق تانية إن أنا ممكن أقسم الجزء ده، أقسمه مثلا كده إلى مستطيل مثلا، يعني ده 5 وده 8 يبقى 40. ده شبه منحرف، نص الموقع على ده 8 يا جماعة وده 4، يبقى 8 زائد 4 مضروبة في مين؟ في ارتفاع على 2. ارتفاع ده المسافة دي كده يا جماعة. طبعا دي 3 على 2، دي 12 على 2 فيها 6، صح كده؟ 6 في 18، يبقى الجزء ده يا جماعة كده ب18 و40 يدينا برضه 58. حل صح، ولكن الطريقة الأولى أعتقد أسرع، وأنت برضه إيه ومزاجك. اشترى رجل وزوجته وأبناء 3 تذاكر سفر، وهناك خصم على تذاكر الطفل، فإذا كان إجمالي ما دفعوه 1400 ريال، كم سعر تذكرة البالغ؟ هنا يا جماعة بنجرب شجرة كده معايا. لو البالغ مثلا يا جماعة 100 يبقى رجل وزوجته 200. طب الأبناء عليهم 50%، يعني الولد واحد 50 في 3 ب150. مستحيل تكون كام؟ 1400. رقم صغير جدا يا جماعة ده 350 صغير. أرجع أجرب أكبر حاجة عندك. ما جربش كله بالترتيب، لا جبت صغير جدا شوية كبير جدا. ماشي، انزل واحد. لو الأب 400 الأم كمان 400 يا جماعة، يبقى الأبناء بكام؟ الولد ب200. 200 في 3 ب600. جمع كده كله تمام كده، هتلاقي عندك الحل في الآخر 1400. الحل عندك هو 400. صح. إذا كان متوسط درجات فصل 85%، 85 درجة، وهناك طالب غائب وعند اختباره حصل على 30 درجة، أصبح متوسط درجات الفصل 80. المتوسط يا جماعة اللي هو المجموع، ده المجموع على مين؟ على عدد، يدينا المتوسط. تمام كده. أضرب العدد في المتوسط يجيب لي المجموع. طب هشتغلها ازاي؟ جرب مثلا لو العدد يا جماعة قبل العدد مثلا 9، اعتبر العدد كله 9، يبقى العدد المكان غايب الواد كان 8. هضرب 8 في 85. تمام كده. و9 في كام؟ في 80. لما زادوا 1 بقوا 9، صح كده؟ كان متوسط بقى 80 يا جماعة. وشوية فرق بينهم، لو فرق 30 يبقى أنا حل صح، أختار 9. خلاص، يبقى يا جماعة اختار اللي بعده، شوف اللي بعده. 8 في 5 ب40، و8 في 8 ب64، يبقى 68. وهنا يا جماعة 9 في 8 ب72، نحط الصفر.
اطرحهم من بعض هيديني 40. يبقى غلط، 9 غلط. جرب كده يا جماعة على 10، أو عدد بمعنى أصح كان 11 واللي قبل في الغاب كان 10. 10 في 85 هيدينا 850. طيب أما جه الواد اللي غايب أصبح 11. أما أضرب 11 في 80 يا جماعة يبقى 880. الفرق بينهم 30 فعلا صح. يبقى عدد كام يا شباب هنا؟ الفصل بالكامل خلي بالك 11 وليس 10. 10 وهو غايب. الحل عندك ب11. أوجد نسبة النسبة بين الذين يفضلون فصل الربيع زي كده على الذين يفضلون فصل الشتاء. تمام. الربيع عندك 20. طبعا ذاك الربيع الأول يا جماعة، الربيع هو الأول 20 على، والتاني 70. 20 على 70 ب2 على 7. ما فيش فيها طبعا، دي من الأسئلة اللي تيجي لك في الامتحان شكل هدية يا جماعة، مش محتاجة تفكير خالص، تحل في ثواني. والسؤال ده نفس الشيء برضه، بقول لي أوجد ناتج أو بسط. طبعا جذر 36 بتساوي 6، يعني دي مع دي بتساوي 1 راح مع بعض. هنا أعمل إيه يا شباب؟ أوحد المقامات، كل المقامات. ده 2 عايز أخليها 6، اضرب فوق وتحت في 3. 3 على 6، ونضرب في 2 فوق وتحت يبقى 6. جمع كده، اللي تحت خلاص 6، اللي فوق 3 زائد 2 ب5 و1 6. س على 6 يا جماعة هيديني س. المسألة كلها تبسيط بس، توحيد مقامات مش أكتر. كلكم شطار فيه إن شاء الله. قارن بين القيمة الأولى 1 على 5 على 3 يا جماعة، القيمة التانية 3 على 5 على 5 على 3 تربيع. طيب طبعا فاكرين كلكم مع بعض الكسر ايه؟ الكسر المتحرك والكسر الثابت او الكسر الحقيقي. الكبير ده حقيقي، الصغير ده يا جماعة متحرك. 5 على 3 متحرك. عرفت ده متحرك؟ الكسر عندي صغيرة اهي، القسمة صغيرة، ده المتحرك. مقام الكسر المتحرك يتحرك، مقامه يا جماعة يتحرك يطلع فوق. يعني هتساوي 3 على 5. الطرف اليمين 3 على 5، طيب اليسار 3 على 5. القسمة خلاها ضرب. قالب يا جماعة الكسر اللي بعده 3 على كام؟ 3 على 5 وربع كمان بالمرة، يبقى 9 على 25. لو جيت تضرب ده في ده هتلاقيها عندك أصبحت 27 على 125. الأكبر يا جماعة 3 على 5 ولا 27 على 125؟ من أكبر. نعمل إيه؟ ممكن أضرب دي فوق وتحت في أخليها زي دي، واحدة المقامات. أضرب في كام؟ في 25 بقت 125. ودي يا جماعة في 25 برضه أصبحت 75. المقام زي المقام، يبقى اللي بسطه كبير هو الأكبر. 75 أكبر من 25، ده الكبير. أختار دي. طبعا دي الطريقة التانية بعمل إيه؟ بضرب تبادل يا جماعة. 125 في 3، وهنا كانت 5 في 27، هتلاقي برضه دي أكبر. مقرب من كسرين أعمل ضرب تبادلي. كلكم عارفين غيره طبعا، تابع معانا هتلاقي الحاجات دي في فيديوهات تانية كتير. بقول هنا ما قيمة س. طبعا يا جماعة ده يساوي ده، معناها إيه؟ زاوية س تساوي زاوية ده، زاوية هنا كده. تمام. طب دي بالنسبة لهم إيه؟ دي زاوية خارجة عن المثلث، بس هو مجموع الزاويتين البعيدتين. هتساوي دي زي دي يا جماعة. طب دي بتساوي دي، يبقى هتساوي 50 على 2. ده 25 وده 25، يبقى الحل عندك ب25. طبعا في طرق تانية للحل مش دي بس. الطريقة التانية أجيب الزاوية دي يا جماعة ب130 مثلا. ده مثلث أهو متطابق الساقين، 130 يبقى الباقي ب180 كام؟ 50. اقسمها على 2. يعني أكتر من طريقة. طلاب أولى ثانوي. شخص يدرب لمدة 6 ساعات فقط، فيأخذ 600 ريال زي الجوال. تمام كده. فإذا درب لمدة 4 ساعات فيأخذ 100 ريال وجوال من نفس النوع. ما سعر الجوال؟ نعمل إيه يا جماعة هنا؟ ممكن تجرب الحلول بطريقة، ممكن تكون معادلة. يعني يا جماعة إيه؟ لو درب 6 ساعات بياخد جوال 600 ريال. لو درب 4 ساعات بياخد جوال برضه و100 ريال. اطرح كده الاتنين من بعض. 6 س ناقص 4 س يعني ساعتين بس. طرحت معانا طبعا. 600 ناقص 100 بيساوي 500. يعني يا جماعة الساعتين ب500، الساعة الواحدة بس ب200 وكام؟ 250. يلا جرب كده. يعني 6 في 250 دي ب1500، زائد الجوال يا جماعة عندك أهو يساوي 600 زائد كام؟ 600 زائد 900، يبقى الجوال بيساوي 900.
وإذا جربت برضه بالتجريب هتجيب برضه حل بإيه؟ ب600. لحظة نشغل. السؤال التالي بيقول لي شخص يكتب أرقام من 1 إلى 200 كم مرة يضغط على الأزرار؟ السؤال طبعا جه بأشكال مختلفة كتيرة جدا جدا. اللي يفهم النهارده معايا السؤال ده هيحل أي شكل تاني بإذن الله. يعني يا جماعة لو مثلا عايز أكتب رقم 56 هضغط كم مرة؟ هضغط مرتين، 6 مرة و5 مرة. هضغط مثلا 151 ضغطت هنا كم مرة؟ 3 مرات، 1 2 3. تمام كده. هو عايز يعرف كده كم ضغطة زر عندك على الأزرار. تلاحظ عندك الأرقام مثلا من 1 ل9 الضغطة بزر رقم 1 خلاص يبقى 9. طب الأرقام يا جماعة من 10 ل99 عندي كم رقم أصلا؟ كم رقم؟ عندي 99 رقم ناقص 10 وزود 1 من عندي يا جماعة. تمام كده؟ هيدينا كام؟ 89 واحد يبقى 90 رقم. 90 بس مش رقم واحد، ده رقمين. الأرقام كلها عدد وعشرات. تمام؟ أضرب في 2 يدينا 180 ضغطة. طيب الأرقام من 100 ل 200 كم رقم أصلا؟ تقول له 200 طرح 100 وزود 1 هيساوي 101 رقم. تمام كده؟ طب عشان أكتب رقم زي ده أضغط كم مرة؟ بضغط 3 مرات اضرب في 3 يا جماعة هيدينا 300 وكام؟ 303. جمع كله مع بعضه 9 0 3 12 أهي. خلاص عندك كده إيه؟ أدا هنا 9 خلاص يبقى 9 كمان 1 و8 يبقى 9 ودي 1 يبقى كام يا جماعة؟ 4 94. ده الحل الصح. جمع أنت براحتك. تمام يا شباب؟ يبقى الفكرة فيها إيه؟ السؤال التالي نادي بيه. السؤال ده جه قبل كده في الأول خلي بالكم ذكرتكم بيه لما كان الحل بصفر. شوف كده هيقول لك هنا إيه؟ اعمل نفس الكلام. نادي به 50 مشترك 30 منهم مشتركين في كرة القدم. اعملوا فن بسرعة. فن اهو يا جماعة ده قدم. كمان 26 فين؟ هنا 30 وهنا 26 سباحة. 6 غير مشتركين أصلا. 6 غير مشتركين خلوهم بره هنا كده بيتدلعوا. طيب كم عدد المشتركين في كرة القدم يا شباب؟ نعمل ايه؟ عدد المشتركين في كرة القدم صح مع اللي هم مشتركين هنا الجزء المشترك ده زي ما قلنا هناك بالظبط. اعمل هنا يا جماعه اجمع دول مع دول 30 زي 26 باربعة وايه؟ 44. طب كم واحد مشترك اصلا؟ كم واحد مشترك يا جماعه؟ معلش 30 زي 26 بتساوي 56. انا اسف 56 يا جماعه ما كله في السؤال اللي فات 56. طيب وكم واحد اصلا مشترك؟ 44 بشكل عام. 44 يا جماعه اهو 30 بغير الستة. شيل 6 من 50 بقى 44. اطرح ده ناقص ده يدينا 12 واحد. يعني في هنا يا جماعة 12 واحد مشتركين في كرة القدم والسباحة مع بعض. لو هطرح من ده يبقى قدم فقط. مثلا لو طلب منك سؤال في قدم فقط يبقى 18. 30 من ايه؟ ناقص 12. نفس الشيء يا جماعة لو حبيت كده برضه اطرح 26 ناقص ايه؟ ناقص 12 هيطلع لك عندك 14. واضح؟ يبقى الحل عندي يا جماعة اهو 12 هو الحل الصح. طبعا بيجي السؤال ده أكتر من طريقة زي ما قلنا. فعلا في نفس المحاضرة جه مرتين. إذا كان مساحة متوازي الأضلاع 72 سنتيمتر مربع أو مساحة المستطيل. ده يا جماعة عشان أجيب مساحة المستطيل محتاج إيه؟ محتاج أجيب طوله ومحتاج أجيب عرضه. الطول والعرض أجيبهم إزاي يا شباب؟ اداني معلومة في الأول قال لي مساحة متوازي الأضلاع 72. لو عندي يا جماعة متوازي الأضلاع إزاي أجيب مساحته؟ المساحة بتساوي طول القاعدة في الارتفاع. ارتفاع يا جماعة يكون عمودي كده ده ارتفاع. تمام كده. طب بالنسبة لده شايف فين ارتفاعه وفين عرضه؟ أعتبر ده هي قاعدة 9 وارتفاعه أهي. الطول ده كله ده ارتفاع. طب 9 ضرب كام؟ 72. 9 ضرب 8 ده 8 يا جماعة. يعني فيثاغورس تاني أهو فيثاغورس 8 و10 إذا ده كام؟ طبعا كنت حافظ 6 على طول. 6 جبتها إزاي؟ الجذر التربيعي ربع 10 ب100 ربع 8 ب64 اطرح هنا جذر 36 يا جماعة اللي هو كام؟ 6. وقلنا قبل كده أكتر من مرة يا ريت تحفظ ثلاثيات فيثاغورس. 8 10 6 على طول 3 4 5
5 12 13 وهكذا يا جماعة. إذا يا جماعة ده 6 كله 9، إذا دي 3 وده 8. ترفع على الرجعة 3 في 8 بيساوي 24. هو مساحة مين؟ مستطيل 3 في 8 ب24. طبعا السؤال ده برضه بيجي أشكال مختلفة كتيرة. الفرق بين مربعين يا جماعة، الفرق بين مربعين لما بقول لك قبل كده إيه؟ س تربيع ناقص ص تربيع بتساوي، تفتح قوسين، س ص س ص، واحدة موجب واحدة سالب. نفس الشيء هنا بالظبط، نفس الشيء. هتقول له هنا عن بره القوسين يا جماعة هما 213 ناقص 212 و213 زائد 212 دي بواحد، خلاص واحد. ودي يا جماعة ادينا كام؟ طبعا 425 جمع بس. السؤال التالي الإرث برضه يا جماعة تقسم بين تقريبا نفس السؤال أو في اختلاف بسيط. لا هو والله نفس السؤال، مفيش أي فرق خالص. والحل طبعا لما قلنا لا هنا الفرق بس الوحيد عدد الأولاد. هناك كان طبعا 11 هنا 8. زي ما قلنا هقول الكلام تاني، لما يجي مسألة يا جماعة فيها ميراث زي كده أخلي الأجزاء كلها بنات. يعني عندي 4 بنات هنا، خلاص 4. وكم من دي يا جماعة؟ 8 أولاد. 8 أولاد بيساوي 16 بنت، صح؟ كل ولد ببنتين. لما جمع ادينا كام؟ ادينا 20. واضح كده يا جماعة؟ فأول حاجة هطلعها نصيب الأم، اللي هي أقسم ده على 8. 8 88,000 يا جماعة هيديني 11,000. لما أطرحها من 88,000 يديني 77,000. ده نصيب يا جماعة، ده الباقي كله، ده الباقي. أقسمه على كام جزء؟ على 20 جزء. نقسم ده على 20، خلاص كده. 7 على 2 7 طبعا صفر يا جماعة روح مع صفر. 7 على 2 فيها 3 وباقي معانا 1. بقى كده يا جماعة إيه؟ 17 على 2 فيها 8. تمام كده؟ فيها 8 وباقي معانا 1. بقى 10 على 2 فيها 5. نحط الصفر يبقى 3850. نصيب مين؟ البنت. السؤال اللي فات كان نصيب البنت 3500. فيا ريت ما نتسرعش في الإجابة ونحل واحدة واحدة. أنا شخصيا تسرعت وكنت هحل غلط. إذا كان عندي أرقام يا جماعة س وصاد وعين متتالية، زي ما قلنا س أقل من صاد أقل من عين، محصورة بين 14 وكام؟ و26. س وصاد وعين أعداد فردية زي مثلا 3 5 7 أو 7 9 13 وهكذا، أو 11 وهكذا يعني. أوجد صاد زائد عين. تمام كده؟ قال لك في شرط مهم جدا، س وصاد وعين أعداد فردية أحدهم أولي. طب يعني إيه أولي يا أستاذ؟ الأكبر قسم على نفسه بس، زي مثلا 5 و3 وال2 19 23 وهكذا يا جماعة. فأعمل إيه؟ بجرب 14. يبقى 14 مين؟ بعدها في 5. بجرب مثلا 15 وكام؟ و17 اللي بعدها و19. قال لي واحد فيهم أولي. أنا عندي 2 أولي يا جماعة، ده وده مينفعش. أجرب اللي بعده. طيب ده وقته إيه؟ أو لو خدت يا جماعة دي مع ده برضه 17 19 21 برضه في 2 أولي متنفعش. أبدأ مثلا من 19 21 23. ده أول وده أول، متنفعش برضه يا جماعة. آخد من 21 23 25. عندي كام واحد أولي أهو بس ده. يبقى دي س وده صاد وده عين. هو قال لي س زائد صاد يا جماعة، دي زائد دي بس، أو صاد زائد عين، معلش صاد زائد عين أنا آسف. 3 زائد 5 8، 2 زائد 2 4. الحل 48. السؤال أعتقد بسيط وسهل، حتى لو أخد وقت بسيط جدا بس سهل إن شاء الله. السؤال في نفس السؤال يا جماعة برضه بيقول لك هنا إيه؟ ما أكبر عدد مكون من الأرقام؟ سؤال ابتدائي طبعا. 5 3 2 1. أكبر رقم عندك زي ما هو نفس الترتيب بالظبط، اللي هو 5 3 2 1. أصغر رقم تبدل، تبدأ من الواحد وهكذا. يبقى اختار رقم ده يا جماعة طبعا إيه هو ده. بيقول لي يا جماعة ما الفرق بين أكبر عدد وأصغر عدد مكون من الأرقام 1 2 3 4. أنا اشتغلت على السؤال القديم خلي بالكم، ده هو سؤال، ده سؤال مختلف هنا خالص أهو. أقول له هنا إيه أكبر عدد يا جماعة؟ طبعا عندي اللي هو 4 3 2 1. أصغر رقم عندك نعكس، هتبقى هنا 4 3 2 1. نطرح عادي جدا. فواحد 11 ناقص 4 سالب بقى 11 ناقص 4 بيديني 7. هبدأ ب7 يا جماعة، إذا ده مينفعش. دي بقت 1
استلم بقى 11 ناقص 3 بكام؟ ب8 7 8 يا جماعة. عندك يبدأ 7 8 مين؟ في 2 هم ينفعهم 3 كمان. طب نكمل حل. 2 ناقص 2 بصفر، اللي فيها صفر الواحدة أهي، اختارها وأنا مغمض عيني. بيقول لي كم عدد الأسلحة الغير تالفة. شوف كده في الجدول بيقول لي الأسلحة الكلي 150، تالفة جزئيا 35، تالفة كليا 45. يعني ده تالفة سواء جزئي كل مش تفرق معانا، المهم إنه تالفة وخلاص. الغير تالفة اطرح يا جماعة، اجمع دول اطرحهم من ده. دي مع دي ب80، 150 طرح 80 يا جماعة بيديني 70. الحل 70. قارن بين القيمة الأولى مساحة المظلة القيمة الثانية 8 8 يا شباب. طب المساحة دي يا جماعة جبتها بشكل غير معروف، بس شكل بيضاوي اهو. خلاص كده اجيب مساحته ازاي؟ كونك بتعدل المربعات. طيب عندك كم مربع سليم؟ عندك شوف معايا كده مثلا أنا 1 2 3، ده 3 لو جبنا من الجزء ده كده بقى هنا 3. خلاص 4 5 6، ده 7 لو جبت له الجزء مثلا يا جماعة من هنا، وده 8. تمام كده؟ يعني في كل الأحوال الشكل مزدوج أكتر من 8. تمام كده؟ يبقى الحل الأول إيه؟ الأول هو الأكبر. الأول أكبر. فين السؤال؟ سؤال تاني يا جماعة برضو بالنسبة لمين؟ للفرق بين مربعين. السؤال ده بيجيب أشياء كتيرة جدا، اللي فاهم بيحل على طول. طبعا ده واحد يا جماعة تربيع، خلي بالك، بس واحد تربيع بواحد. أفكها برضه عبارة عن قوسين أهو زي ما قلنا قبل كده. 999 ناقص 1 و999 زائد 1. طبعا ده ب998 وده 1000. أما أضرب في 1000 يا جماعة رقم زي ما هو 998، أحط الأصفار جنبه بس. الحل إيه؟ ج. بيقول لي هنا ما قيمة س. طبعا يا جماعة الزاوية دي كلها على بعضها كده ب180 درجة. أجمع بس هنا أقول بيساوي 180. س و2 س 3 و3 س 6 س 10 س 15 س بتساوي 180. اختصر. على 3 فيها 60، على 3 فيها إيه؟ 65 على 5 فيها 12. س بتساوي 12. وأعتقد يا جماعة ده كده آخر سؤال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا لسه سؤال واحد معلش هقوله سريعا. بيقول لي هنا إذا كان 4 أعواد تكفي لصنع مربع، فكم عود نحتاج لصنع 7 مربعات؟ لو حبيت أعمل مربع يا جماعة متلاصقة، خلي بالك الكلمة دي. أعمل مربع أحتاج 1 2 3 4. لو حبيت أعمل واحد تاني جنبه كمان مربع تاني هختار كم عود؟ أدا 1 2 3. طب واحد كمان 1 2 3. كل مرة زود كام؟ 3 كل مرة. الأول بس في واحد زيادة يا جماعة. طب أحسبها إزاي لو عدد كبير من عدد؟ أعمل إيه؟ قال لي مثلا صنع 7 مربعات، اضرب 7 في 3 وزود واحد من عندك اللي هو الواحد الأخير ده، أو الواحد اللي هو الكمالة يعني. يبقى أنا 21 زائد 2 زائد 1 تساوي 22. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم بخير وبالتوفيق إن شاء الله.